ورشينا شوية فلفل اسود. شيف سوادي حبيبي، اطبق على صفحة. تحياتنا شيف سوادي المحترم الطيب. خطية والله خطية. تنفضها من الطحين وتسمي بسم الله وتقول جاي. شوف، تفرشها على راحتها. خدمتكم هذه وعلى اطلع لكم من الطاوه، لكن حرش اسوي بيكم؟ اعلانات، طبخ، تاكسي، live، يجوز اطلع لكم قاعة مال حديد اتمرن، ما تعرفون، كل شيء وارد عندي. بين ما يكمل تقلاص سمك نسوي لكم زلاطه، ولا تنسون تابعونا. شوف شلون يتلقاني حبيب الروح المشتاق له. غيرنا لهم المي حتى يسبحون براحتهم لان كتلهم الوسخ. تقريبا شوية هنا مرة تحطوا تمن وتقول بسم الله، سهمكم العافية. الله يا عمي، بصل اسمع. ها دكتور، بشر، لا شيء. ترشي. لا، ما في شيء. شوف، تجيبها بعد. أثناء الأكل تابعنا مسلسلة خان الذهب الجزء الثاني. برأيكم الجزء الثالث شلون راح يطلعون؟ اكتبونا بالتعليقات، لا تنسون تتابعونا.